عايزك تعالى نتكلم في العربية. مالك يا نور؟ شكلك كأنك زعلان مني. لا مش زعلان مني. الطموح حلو بس الطمع وحش قوي يا صباح، وانا لولا اني بحبك وبخاف عليكي كنت ممكن اقضيها سكوت. في ايه؟ انا مش فاهمه حاجه. افهمك، عندي لاخوكي بيحبك وبيخاف عليكي. ايوه ما انا عارفه، قايلتهالي كده عشان افهمك الكلام. هو انا كده يبان عليا اني مش فاهم حاجه؟ بس انا معدي كل حاجه مزاجي. هو انت يا صباح بتفكري تتجوزي اخويا ياسر؟ انا ماليش دعوه بالحوار ده، انا دي اللي هو عارف ومش زعلان منه، لان اخوك هنديل عبيط اهبل. انت اللي صعبانه عليا، مش عايز حد يضحك عليك يا صباح. ايوه يا يعني اعمل ايه، هو اللي عايز مش انا والله العظيم. تبطلي تقابلي يعقوب. نوح انا ما قابلتوش، هي مره وكانت بالصدفه. صباح، انا اسمي نوح الشواف. بقابل، ولو عاوز تقول لانديل روح اقول له يقتلك. انا هستفيد ايه؟ هو هيتسجن وانت تموتي، وانا توجع. هو انتوا عاوزين مني عاوزين اقعد حط ايدي على خدي واتفرج على كل واحد فيكم وهو بيخطط مستقبله؟ لا يا نوح، انا مش ضعيفه، واللي عاوزاه اعمله. سامع؟ هعمله.